عسكريا ماهيش ولا، لانه الجزائر يكفيها 10 ساعات لتدمير المغرب. يعني هذه في حاله ما طلع لهم في راسهم يهاجموا. Techniquement, c'est vrai. 10 ساعات techniquement. Non, logistiquement et techniquement, est-ce que في 10 ساعات؟ انا نقول لك rouleau compresseur. ربي عطى للجزائر عمق كبير جدا. بومدين الله يرحمه لما تكلموا على المغرب من هي بدا يتكلم على تندوف في 76، كان جوابه ان تندوف مثل العاصمه، مثل الرباط. بمعنى لو تتمس تندوف راح نضرب الرباط. راح نضرب الرباط. نعم. والرباط في المجال. شوف، من ال port نتاع ارزو، قلعة بني عباس تدمر الرباط كامل. لا، ما يوصلوش. يعني المرة اللي فاتت كان اخر مناورة دارها القايد صالح ربي يرحمه، انه ال sous-marin تاعنا يضرب من ارزو باش يهبط الصاروخ لهنا في ميدان الرمي نتاع الجلفه. هذه رسالة واضحة لهم. ان شاء الله. قال لي ناس تروحوا المجال العسكري رانا ندمروكم، وما عندكم حتى قدره باش تواجهوا الجيش نتاعنا.